سي فري كو مش باش نحلوها في باجيت ماجيك هو مشكل في الإطار، لكن على الاقل احنا وشركائنا واللي يخدموا كيفنا، فما برشا عباد يخدموا كيفنا يحاولوا انه يخلقوا ماركه الشغل، وهذا اترافير لونتربرونيا، على خاطر اليوم سي لا سوليسيون. كيما تعرفوا القطاع العام ما عادش يقبل، ما عادش عنده دي بوست دونتوا، دونك الحل هو لو ديفلوبمون دو سيكتور بريفي اي انكوراجي لونتربرونيا بريفي، لونتربريز بريفي. فوالا. الصندوق الصديق القطري عاوننا باش ان نخلقوا المشروع هذا اللي اسمه سياب Connect Innovation and Entrepreneurship Platform. C'est une plateforme اللي نحبوا نشجعوا فيها على الانوفاسيون وعلى الكرياسيون دونتربريز. Quand on dit innovation اليوم قبيلك سمعت une intervention très intéressante تقول لك كل واحد كيفاش في مخه مشروع، ميم سي احنا زوز عندنا فرق فكره تاع مشروع، لكن زوز on la voit autrement، نحطوها en mise en œuvre de l'entreprise هذيا autrement. دونك احنا جوستومون نحبوا نحييو نفيقوا ولا كيفاش نقولوها معناتها on fait émerger cette innovation في كل انسان عنده فكره تاع مشروع à travers des activités qu'on mène grâce au financement de QFF. اخترنا جهات الحقيقه اقل حظ في تونس باش نخدموا عليهم، موجودين كلهم موجود على السيت نتاعنا، بوغي تروفي لي ديتاي، ونعملوا اون في تو سكي معناتها نعملوا ان بو دو فورماسيون مي حاجه انوفونت، اون ترافاي سور حاجه جديده اسمها بزنس موديل كانفا ولا لين ستارت اب، نخدموا على فكره المشروع اكثر حاجه نركزوا عليها كيفاش الفكره تكون معناتها لازم نخمموا فيها كيفاش نحطوها على ارض الواقع. سي با اون فورماسيون معناتها تيوريك، ومن بعد نعملوا دو كوتشينغ، اون في داكومبانيمون باش نقربوهم للممولين منهم شركائنا هنا. والحقيقه وجودنا اليوم اي تري امبورطون على خاطر قاعدين نحاولوا ان شاء الله ننجحوا باش ان نكونوا ان ايكو سيستيم مع بعضنا باش نكونوا يد في اليد pour pousser un peu la création d'entreprises et surtout des entreprises معناتها بيرين اللي يتواصلوا، ils sont bien financés, ils sont encadrés. كل شريك موجود اليوم عنده معناتها الامباكت نتاعو في الانترفونسيون بارابور على كرياسيون دونتربريز، وثم نعاونوهم باش انهم يتحصلوا ان شاء الله على التمويل المناسب. يعني هو يعني لازم الانسان المشروع صحيح زاد مشكله التمويل مشكله كبيره في تونس نعرفوها، ونحاولوا ان نلقاو حلول باش الافكار المربحه ولا الافكار الناجحه تتمول. ثم سكون في اوسي على كونيكت سي لا بارتي مونتورينغ، هو ان نحاولوا نحطوا نعطيو ان باران لكل جون كرياتور ولا كل نوفو كرياتور، ان باران يكون رجل مرة اعمال ولا رجل اعمال من كونيكت اللي هما عندهم اكسبيريونس خادمين وعندهم شركات باش يعاونوهم باش انهم يتعداو الفتره الصعيبه نتاع العامين وثلاث سنين الاولانيين. فوالا دونك اون غرو ما نحب غير نطول عليكم برشا، هذا هو المشروع اللي نخدموا فيه اليوم مع شركائنا الكل و افيك لو سوتيان دو صندوق الصديق القطري. رابيدمون تعرف اليوم الوقت مهم بالنسبه للشباب للباحثين المشاريع بصفه عامه، وفما حاجه اخرى مهمه جدا انهم يوصلوا للجهات. تعرفوا كلكم اللي يمكن في تونس المعلومه اسهل تلقاها تسمعها اكثر معناتها بلو فيت تخلط للناس، لكن في الجهات عندنا مشكل. دونك خممنا مع بعضنا شنو ناقصنا معناتها دو سورسينغ، زدنا اون في دو سورسينغ، لازمنا نتحركوا في الجهات باش نلموا الافكار المشاريع قد ما نجموا باش نجموا نخدموا عليهم ونعاونوهم. وكما شفتوا يعني تمويل موجود، لكن زدنا عليه اكثر، واكثريه لي بارتنير اللي يعملوه هذا كله هو ان ندعموا الافكار اللي عندهم افكار تاع المشاريع ونتابعوهم. المتابعه قبل بعد المشروع وبعده مهمه جدا، وهذا ركزوا عليه برشا في الايكو سيستيم نتاعنا. دونك شنو عملنا ان سيستيم دو سورسينغ، معناتها عملنا بلاتفورم اسمها فنيتي www.fniti.org اللي عنده فكره تاع مشروع عنده يدخل ساعه يعطيه الحق باش يكون عنده ان اسباس اللي هو اللي باعث المشروع هذايا، يحط الفكره نتاعو، عنده دي كيستيون لازمهم يتعاملوا معاها، سي با تري كومبليكي، سا سفي اسي رابيدمون، مش حاجه صعيبه برشا. يدخل يحط يعمر
les questions qui sont posées dans le cadre de ce questionnaire dans la plateforme. Ou le sourcing, il est géré par Connect. Bien sûr, c'est un travail très pointu technologiquement, de telle sorte qu'il y a des critères. Par exemple, il est plutôt microcrédit, il va être routé vers Taïsir, c'est un développement. J'imagine soit le réseau entreprendre, soit l'unité de croissance. يمشي حسب المشروع وحسب الطلبات نتاعو وحسب لو بروغرام دانفستيسمون وين موجود وكل شيء. مثلا احنا كونيكت اون انترفيان با في تونس الكل، اون انترفيان في جهات معينه، دونك فما مشاريع نجموا نتابعوهم، فما مشاريع لازم نمشيو لنوتر بارتنير. دونك بور كوفرير ان بو tous ces services باش تنجموا مع بعضنا en tant qu'écosystème نعطيو un service complet من الفكره حتى لين ينطلق المشروع نتاعو ويكون متابعه معناتها ديريكت. فما اون اورينتاسيون، تبدا الفكره تتحط في البلاتفورم هذيا ثم تمشي لي بيرسون كونسيرني. بعد كلنا اللي عنده مثلا يكمل الجدول المشروع نتاعو، يكمل البيزنس بلان نتاعو، اون اورينت فيغ لا بي ام او ولا فيغ انت ولا فيغ امتلاك le projet technologique. يعني tout ça se passe déjà d'une manière automatique. وبعد نجم يكون مانيوال، نجم يكون le projet n'est pas conforme للميثودولوجي نتاع انطلاق مثلا، يرجع باش نشوفوا وين معناتها ما نضيعوش لي بروجي. nous avons une plateforme مهمه نتاعها انها تلم لنا الافكار هذوما الكل ونحاولوا ما نضيعوش. والحاجه اللي نحب نقولها زاده اللي احنا لا كونيكت عندها دي كارافان تعملهم dans les régions concernées، نمشيو dans les localités. مثلا عملنا تطاوين وبنزرت وسيدي بوزيد en 2014، مشينا dans des localités في تطاوين dans des localités في سيدي بوزيد باش نقربوا اكثر ما يمكن من الشباب ولا غير الشباب والنساء ايضا اللي عندهم افكار مشاريع باش يحطوهم. يعني ليكيب كي تمشي مع الكارافان عندهم دي اورديناتور يسون كونيكتي انترنت ويعاونوا العباد باش يحطوا ces idées là en ligne. D'ailleurs, je souligne que nous avons tout l'écosystème. Un village QFF Fulmar, et sur le stand de Connect, pour ceux qui le souhaitent, ils peuvent s'inscrire parce que toute l'équipe est là avec les ordinateurs pour sourcer justement des projets et pour inscrire des idées de projets. Je immédiatement en 2015 avec les partenaires du code.